معلومه حكيناها تحت الهواء واستأذنت منها انه يعني ادردش معها فيها. انت عشتي 9 شهور الاولى من الحرب في غزه. يعني 9 شهور 10 تقريبا. 19 شهور. صح. طبعا يعني الحال يعني طالعه بمعجزه. وطلعتي من غزه يعني كنت راح اموت وطلعت. يعني الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله طبعا. يعني كنا نشاهد ما يحدث في غزه، وواضح انه كان هو موضوع اباده يعني. طبعا. غزه منطقه تعتبر جغرافيا صغيره وانهالوا عليها بكل ما اوتيوا من قوه. صح. للاسف طبعا. صح للاسف. ولكن اتوقع بتشوفي حب الاردنيين لاهل فلسطين والتوأم الموجود ما بين الاردني والفلسطيني، وهي حاله لا يستطيع احد ان يفهمها. موضوع صح. الشعب الاردني والشعب الفلسطيني. صح. هذه التوأمه توأمه نحن نفهمها، احنا بنعرفها وبنعرف شو بتعني لنا، وصعب جدا انه يتجزأ الشعبين 100%. بجننوا. انا بس معلش اقاطعك عن جد، انا هون يعني صار لي تقريبا 2 سنين ما حسيت بغربه ابدا. يعني بجننوا والله، ما مجامله ابدا. شعب بجنن. هذا شيء يشعرنا بالفخر ويشعرنا طبعا بالعزه انه اهل غزه بيحبونا. هذا شيء رائع. قبل ما تبلش ربا بدي اورجيكم صفحتها علشان كمان تفوتوا هيك على صفحتها وندعمها وندعم شغلها. صفحه هي باسمها، بتقدروا تحطوه بالعربي بتقدروا تحطوه بالانجليزي. هي هون وحتشوفوا روائع جميله على الصفحه. هيها بدي انزل لك بالاسم ربا أسطل. اوكي. ولما نمشي بالصفحه حتشوفوا روائع بالكروشيه بتسويها، شيء من تبعات البيبي هذول لازم نورجيكم اياهم كمان هون. اللفحات، الطقوم، شغلات صراحه من اجمل واروع ما يكون. انت عارف مش بس الحاجه حلوه، انا كمان حابه الفينيشنج بتاعها. الفينيشنج رهيب. هو اهم شيء الفينيشنج في الكروشيه. اهم شيء هذا اللي بيفرق بين شخص والثاني. الترتيب. اوكي. والفينيشنج يعني ممكن انت تغلط غلطه بسيطه غرزه تعيد الشغل كله، فلازم يكون عندك طولة مش حلوه بالضبط. طيب شو بدك تورجينا اليوم؟ هلا مثلا انا جايبه لكم شيء بسيط على قد الوقت. تمام. يعني مثلا كوستر هاد. طبعا بنقدر نعمله بكذا خيط. تمام. انا جايبه الخيط الخميل عشان يبين وقت ده بيخلي حاجه تخلص اسرع. بجنن طبعا. وحلو حلو للسجاد، للمفارش، للسراير البيبي، سلال، كثير اشياء. في سجاده انت عاملاها هنا بالضبط. سجاد بجنن. صح. يعني وفكره جديده، مش الفكره التقليديه اللي هي زمان الصوف لا، في اشياء كثير حلوه حاليا. يعني مش شرط الكروشيه والصناره اللي هي صوف، لا مش شرط هيك. في القطن، في التيشيرت، في كثير اشياء حلوه طبعا. جميل. طيب شو بدك تسوينا؟ بدك تورجينا خطوات؟ هلا مثلا انا بدي اوريك بدايتها غرزه، يعني هاي البدايه. خليكي مسكتها شوي بالله انت كمان، خليها بايدك شوي. هاي البدايه. هنا البدايه. هاي شايفتيها؟ دي ازاي عاملاها دي؟ ضفيره زي الضفيره بالضبط. يعني مثلا اوريكي كيف بعملها. مثلا سوري بتحاولي بس وبتبقى مقطوعه كده. هلا لا انا قطعاها بس عشان اوضح لكم. اوكي. بس هي كيف اصلا بنبلشها. هذا طبعا شيء بسيط وبكبر. يعني السجاده هاي متخيل بدايتها هيك. يعني انت بتجيبي الصناره، تجيبي هاي الخيط طبعا بطريقه معينه. هاي بدها تعليم، يعني اولها بتبلش صعبه، بعدين شوي شوي مجرد ما اعلمهم الغرز الاساسيه في الكورسات عندي خلص. يعني بتسوي كورسات في هذا طبعا. طبعا. بيشبه شغل الصوف ولا يعني شوي نفس الشغل؟ لا نفس الشغل بس احنا اختلاف الخيط زي ما قلت لك. بالضبط. يعني هاي بدايتي هيك مثلا سلسله. تمام. او هاي مثلا اللي نعملها نعمل دائره سحريه. طبعا اللي بيفهم بالكروشيه راح يفهمني. يعني مثلا هاي بداية الدائرة هيك وبرتفع. هيك احنا بداية الشغل. تمام. بعد هيك مثلا بشتغل الأعمدة هاي. شايف؟ اوكي. هاي انا شايف انت مسوي كثير شغلات. بالضبط. انا درجت لكم اياها. سوري. بدي مثلا نورجيهم هون شو من الشغلات. سلال. بالضبط. سلال طلع هون. هاي صوف. بالضبط. يعني صوف. هاد صوف على قطن. تمام. وهذا اللي هو التيشيرت. طبعا في كثير انواع خيوط، يعني ما بنقدر نحصيها اصلا. بدي
هاي الشنط. هاي الشنط سالتها عن الشنطه، قلت لي بالبدايه كانت تاخذ مني 5 ايام، هسه ساعات. يعني طبعا هلا ممكن ساعه واحده تخلص شنطه، بس سويعات. طبعا زي ما قلت الاتقان اهم شيء. اوكي. اهم شيء يعني حتى لو بدك تكون اسرع بس تكون بتعمل صح. والاسم البراندنج رهيب. صح. يسلم. البراندنج رهيب. شوفي لي هي تبعات يعني مثلا هاي الشنطه هاي كثير حلوه بحبها انا. بتجنن. روعه. طلع هون هذا كروشيه ولا صوف؟ هذا هلا هو قطن على صوف. قطن على صوف بالضبط. هي نفس الفكره، انت بدك تتعلم الاساسيات وبتطبقها على كل خيوط طبعا. وين مالك وقعدت تعطيه اياهن بيجي على قده. راح. طيب لا بنعمل له على قده عادي. هاي هون. طيب قطعه زي هاي مثلا شو اسرع شيء ممكن تسوي لنا اياه هون بالاستوديو؟ هلا انا جايبه لكم هاد يعني متدرج، راح اكمل لكم عليه. تمام. طيب. يعني احنا بلشنا قلنا زي هيك، بعدين راح تكبر معي هيك. ما هي ازاي لفت بقى؟ هلا راح اوريكي. اوكي. وهيك بعدين اخر اشي راح نوصل للمرحله هاي. طبعا اهم اشي نرجع نقول الفينيشينج والترتيب. يعني بصراحه حدا روحه هيك بعصب بسرعه وبتضايق ما بزبط في هذا الشغل. لازم تكون في روقان. بالضبط. طويل البال وصبور ويعني تتقن. ما بزبط فيها النظام الشلفه. أوكي. لا. اوكي. طيب احنا بدنا نحاول ايش نشتغل على الطاوله نظام وحده من هذولا تورجينا كيف هون بصير. خلينا نحط هذولا جانبا. يلا. اوكي. مثلا هاي اللفه مثلا بدنا نكمل هاد. ايوه حيحاول يمشي معك. ايوه انت اثبتي وحيجي معك المخرج. تمام. والله بده اتقان الموضوع. طبعا تبالش بس هو مش باين من ايديكي يا حبوبه. وري الناس. خلي ايديكي ايوه برافو عليكي. اوكي. طبعا اهم شيء قلنا طولة البال فعليا. يعني برجع بكرر 100 مرة بصراحة. طولة البال والاتقان. يعني كثير بيشتغلوا كروشيه بس الفرق بين حدا وحدا الاتقان. الترتيب الفينيشينج. لا ما شاء الله انا ما شفتش ارتب من كده يعني. يسلموا يا حبيبتي. خلينا نحاول نكملها نشوف. هاي راح تسويها بحجم اللي موجوده هون بالضبط. هلا تكمل معنا هاي بالضبط. دي بتاخد قد ايه وقت بقى؟ يعني بصراحه معي قولي 5 دقائق 10. ما شاء الله. طبعا حسب التعود. اولها اكيد راح تاخذ معك كثير وقت. ما شاء الله. والشنطات الصغيره طبعا مش شرط شنطه كبيره، شنطه صغيره بالضبط. الحجم حسب الطلب، اللون حسب الطلب. كل شيء طبعا. في ناس بيطلبوا منك شغلات مثلا كاستمايز انه عليها احرف معينه. اكيد طبعا. يعني انا هون مثلا هاي بعملها احيانا ببطانه ستان، ببطانه قطن حسب الطلب. احيانا ما بيلجأوا ما بدهم بطانه مثلا. في الحمراء هاي اوريك كيف. عن اذنك. اعطيني. النبيتي تحفه. ايوه اللي على اليسار. والنبيتي تحفه. كلهم حلوين. اللي هو العنابي يعني مثلا هيها هون من جوا هيها. فاهم شيء الترتيب. نرجع ستان من جوا هيها. طبعا اللون حسب الطلب، الحجم. بقدر احكي لك بدي كبسات او بدي انه بسحاب او هون هاي مثلا كبسات هيك. طبعا نقدر نطلبها مثلا سحاب بزبط. طبعا اكيد. شو في شغلات ثانيه ممكن تسويها كمان؟ هلا انا كل شيء بعمل بصراحه. سجاد مفارش شنط. السجاده تسمحوا لي بدي اشيلها على الارض هون. احاول اجيبها ارفعها او ارجيكم اياها. خلص اذا ما اخذها استاذ يوسف هيها. اكبر قطعه سجاد بتسويها كروشيه. يعني انا بقدر اعمل قد ما بدي. يعني قديش؟ بس غالبا اكثر شيء بيطلبوه مني 2 متر قطرها بتكون. يعني الدائريه 2 متر بالضبط. بتطلع كثير كبيره. 2 متر طبعا. يعني بتنحط يعني حلوة. تحت مثلا طبعاً. الطاوله اللي بالوسط هاي بالصاله بتجنن. وتكون كثير حلوه يعني طبعا. رهيب وضعها. طيب انت مستمره في عمل هذول ايش بيستخدموهم هذول كسترات بالضبط. تحت طنجره اي شيء. طنجره تحت. هون انا لفتني هذا كمان. هذا يعني لحاله بدفيك قبل ما تشرب كاسه الشاي هون اذا بتشوف. وفي الصغار هدول بعد اذنك مثلا احنا هذا عاملينه اللي هو دائري بس. يعني فانت المتحكمه. بقدر اعمله مربع، بقدر اعمله دائري طبعا. هون يمكن لازم تكوني عارفه حجم كاسات الشاي اللي بيستخدموا بالضبط. قبل ما على المقاس. انا بعمل السلسله على المقاس وبشتغل عليها. اوكي. بس هذول الرائجات كاسات الشاي الرائجه. صح.
فهي انت مستخدميتها هنا. والله شغل جميل صراحه ورائع يعني. طيب واللي بدي اوصيكي على شغله من خلال صفحتك؟ طبعا اكيد، او من خلال الواتساب يعني على الارقام موجوده على الصفحه. طبعا التواصل سواء كورسات او طلبات يعني. كورسات، كم مده الكورسات اللي بتسويها؟ هلا انا بصراحه بعطي كثير يعني، بعطي كميه تقريبا فوق ال20 شغله في الكورسات يعني من الصفر للاحتراف. بتكون شهر ونص تقريبا يعني لقاءين بالاسبوع 3 حسب. بتقدر تلفي عادي وتكملي عادي. اوكي خلينا ندردش معك شوي. متى تعلمتي الكروشيه هذا؟ لا انا بصراحه لي 10 سنين. وبلشت مثلا كيف كهوايه هي. وقبل ما هي هوايه يعني انا حبيت الفكره، فرحت تعلمت عند وحده جارتنا في غزه يعني. الله يا رب تكوني بخير ان شاء الله. هذا الكلام ايش اسمها او ايش اسمها؟ بصراحه حتى ناسيه اسمها. يعني زمان من اكثر من 10 سنين الكلام هذا. واخذت عندها كورس صغير هيك وحتى ما كملته يعني. انا من النوع اللي بصراحه بحب اتعلم لحالي. فصرت اكمل على اليوتيوب وهون لما اتقنت الشغلات كلها لحالي يعني مع التجارب. حلو. وبلشتي في غزه هذا بالضبط، واتقنته كثير في غزه يعني. كان عندي الحمد لله شغل كثير منيح الحمد لله. بس الحمد لله يعني بعدها سافرت وهيك يعني قبل الحرب هذا الكلام. قبل الحرب بسنه اضطرت وسافرت اشتغل برا، وتعرفت على زوجي هناك على السيد غسان غنام. بالضبط. كل التحيه والتقدير يا سيدي. ولما نزلت بصراحه كنت نازله بس اكتب كتابي وارجع، فصارت الحرب. بالضبط. وعلقت والحمد لله يعني. ما شاء الله وجهه خير عليكي ما شاء الله. والله انا وجهي خير وهو وجهه خير على بعض يعني. الحمد لله. لا بس الواحد ببين بالمواقف هاي اكيد يعني. الحمد لله. أنا شهادتي مجروحة بآل غنام يعني إجمالا. إحنا زمننا الأستاذ ناصر غنام كان مدير الأخبار عندنا ومقدما للبرامج في قناة رؤيا. كان بالأخبار. بلش زمان كان في برنامج صباحي يتحدث عن الصحف اليومية وما إلى ذلك. صح. والدك الأستاذ غنام ومعروف الإسكافي حبيبي من سنين طويلة جدا. أول ما يمكن لما كنت أدرس إخراج أو كنت لسه على أعتاب التخرج أخذني معه أنه أتعلم شوي شو اللي بيصير في المسرح وبالأمور هاي. كانت مسرحية تصنف باسمها يعني فرجة مسرحية يعني بيكون ما في ديكور ما في كواليس، اللي تحدث الأمر أمام كل المشاهدين. وعرضها في جرش في مهرجان جرش ورافقته كان محمد البرماوي والإبراهيمي. الأستاذ الإبراهيمي كان موجود، أسماء مصطفى كانت موجودة من ضمن الكادر. نعتز طبعا بالفن الأردني والفن الأردني. ما شاء الله عنهم طبعا. الغنام شهادتنا فيهم مجروحة يعني. ناس كرام وأنتم كرام أيضا. والله بصراحة أنا زي ما قلت لك بالأردن يعني عن نفسي الحمد لله رزق يعني ما شاء الله عليهم. شو أكثر شيء بتشتاقي له بغزة غير أهلك؟ أكيد مشتاقة لأهلك جدا وأكيد يعني عقلك أقول لك شيء يعني بس شغلة واحدة. هلا تخيل أنت كل ذكرياتك تنمحي كأنك مولود من أول وجديد. يعني لضل لك مدرسة أنت عشت فيها. ذكريات يعني 12 سنة أنا قاعدة في مدرسة واحدة مثلا اتسفت. ما ضل لك الشارع اللي تعودت عليه تمشي فيه كل يوم، بيتك، أهلك. يعني أنا عن نفسي ميت لي كثير ناس وحرام يعني مظلومين ما لهم في أي شيء. فتخيل أنت كل شيء هيك ينتسف حول يعني أنت راجع من الصفر. يعني ما في ذكرى حتى. الله يريحنا منهم ما شاء الله يعني. ما خلوا. يعني اختصاص بطمس الهوية. صح. ما بتركوا لا بشر ولا شجر ولا حجر. يعني عبارة عن يعني لا أستطيع أن أجد كلمة مناسبة تعبر عن الاحتلال. صح. وما يحدث. الله يكون بالعون يا رب. والله يريحنا منهم إن شاء الله يا رب. يا رب يحفظ العرب جميعا وبلادنا جميعا يا الله يا رب. طيب إحنا بدي أرد أورجيهم صفحتك مرة ثانية. أوكي. اللي بحب يتواصل مع ربى الأسطل هاي صفحتها. هاي حاطة عليها ليكجري هاند ميد كورشيه وكورشيه كورسز. هسه راح اورجيك اياها يا استاذي الفاضل. هاي ها هون الصفحه.
تمام. هايها بين اسم الصفحة يا ربا الأسطل، وما شاء الله يعني هاي الصفحة وهاي الشغلات المرتبة اللي بتسويها. طيب ستي يعطيك ألف عافية. احنا أصلا خلصنا. شايف يعني هاي النهاية، هذا آخر إشي. احنا أزف الوقت، ولكن أوكي. يعني السيدات الراغبات بأنه يتواصلوا مع ربا عشان يسووا دورة ويفوتوا عالم الكروشيه من اوسع ابوابه. ربا الاسطل لديكم لا خوف عليكم. كيف بالله؟ طلعيني اسوي لك اعلانات. طبعا الي الشرف. شو رايك؟ طبعا. حلو. وين الاستاذ غسان؟ تمام. العقد عندك؟ اوكي. يعطيك الف عافيه. الله يسعدك. سعيدين وانا جدا عن جد تشرفت بوجودك. انت بتجنن والله، بتجنن. اكيد الاردن بلدك، يعني ما فيش داعي نسولف. والله ما عندي اي ذره شك، عن جد بجنن، ومن التجربه يعني كل التحيه والتقدير لحضرتك. الله يسعدك. شرفتينا. الله يسعدك. ام عبد الله الغاليه. نعم. اللي بنحب حلقاتها في كل ثانيه والرائعه جدا. جنن. يم طعمياني يا ام عبد الله. اخر حلقه ولا ذوقتني لقمه يا ربا، جابت لي هي حرام تشتغل فيه، فطبيعي. وبزبط روح اسوي الزايده بعدين المراره، ولا يعني ممكن مش عارفه، مش عايزه ازود لك، بطلع لك فوق شويه فوق المراره. يا قلبي. طيب سلامتك. يعطيك الف عافيه. مبدعه دائما وعبد الله، وافكارك جدا رائعه وجميله وسلسه. شكرا جزيلا. العمود الاساس على الدوم انتم، وتعرفون انفسكم بكل تعليقاتكم الرائعه اللي يعني بتلامسنا عن جد، لانه نعرف انها طالعه من قلوبكم. اما زملائنا خلف الكاميرات ابدعتم واجدتم واحسنتم، شكرا جزيلا. لا تنساش الكيك اليوم انت مروح، دير بالك.